شوفوا، الناس اللي ما تحبك موجودة بشكل مو طبيعي، والناس اللي تحبك أكثر منهم. مستحيل أنت تعوف كل الناس اللي حبتك وتباوع على كم شخص ما يريدك. هو ما يريدك مو لأنه أنت ما عاجبه، بالتالي أنا ما معاشرته، أنا ما أعرفه هذا الشخص، بس يشوف بيك عوضت النقص اللي بداخله اللي هو ما يقدر يتجاوزه. دا يشوف فاطمة نجحت، تخطت، راحت، رجعت، سافرت، الموضوع اللي تطرحه يصير ترند بالمجتمع العراقي، صورتها اليوم موجودة بكل البيجات، ناس مؤيدة وناس معارضة. المعارض شو يقول؟ هذا شنو رجلها قابل؟ هاي شلون اهلها قابلين؟ ما يقدر يقول هي فاشلة، ما يقدر يقول اعلاميتها صفر، ما يقدر يقول بالواسطات تعينت، ما يقدر يقول منين جابت هاي القدرة. هاي موهبتي اللي اني طابة بقلب الكل، ما حد يناقش عليها. فشي يناقشون؟ امور جانبية هي ما تهمني وما اشوفها، لان اني عبرت مع زوجي وعائلتي واهلي وناسي سانديني.